تخيل معايا إنك بتعيش حياة موسيقي ألماني عايش في أوضة صغيرة في برلين سنة 1934. الوقت دلوقتي ليل وانت مضلم الأوضة عشان تركز، وقدامك نوتة لحن جديد ألفته من قلبك، لحن حر كتبته عشان تعبر عن أوجاعك وخوفك والحلم اللي شايفه بيتسرق منك كل يوم. فجأة بتسمع صوت خبط جامد على الباب، ولما بتفتح بتلاقي قدامك ضابط نازي بزيه الرسمي وفي ايده ورقة مكتوب فيها اسمك، وبيقولك بهدوء مخيف: ألحانك بتنتمي للموسيقى المنحطة ومش مناسبة للذوق الألماني النقي، واحنا بنحذرك إن لازم تتوقف عن النوع ده من الموسيقى وإلا. ولما بترد وتقول بس دي موسيقى مش سياسة، بيبصلك بنظرة فيها تهديد وبيسيبك ويمشي. وساعتها بتحس إن مفيش حل قدامك غير إنك تقفل الستار على حلمك، وأنغامك اللي بتنطق بالحياة ما قدامهاش غير إنها تموت على الرف ويطلع مكانها نغمة تانية متراجعة من الرقيب ومكتوب عليها في خدمة الرايخ. ده كان واقع كتير من الموسيقيين في الحقبة الألمانية النازية. مؤلفين عالميين اتمنعوا أو اختفوا، وأعمال عظيمة اتغيرت غصب عن أصحابها. والأوبرا الألمانية اللي كان بتعبر عن الروح الإنسانية بكل تعقيداتها وعن المشاعر والأحلام فجأة بتتحول لأداة في إيد الرايخ الألماني اللي بيشوف الفن مش أكتر من وسيلة لتحقيق أهدافه. وهنا بيجي دور السؤال الأهم: إزاي الفن الرفيع ده ممكن يتخطف ويتحول لأداة دعاية عنصرية وسياسية؟ وإيه اللي حصل للملحنين والأعمال اللي كانت بتعتبر كنوز فنية؟ من أول ما وصل النازيين للسلطة وحكم هتلر ألمانيا سنة 1933 وهم كان عندهم رؤية محددة وواضحة للسيطرة على كل جوانب الحياة ومنها طبعا الفن والموسيقى. فالنازيين ما كانوش بيشوفوا في الفن أداة تعبير ولا حتى وسيلة ترفيه، دول كانوا بيشوفوا فيه أداة وسلاح قوي ممكن يتحكموا بيه في عقول الناس ومشاعرهم. وطبعا ما كانش في حد أشطر من وزير الدعاية النازي جوزيف جوبلز في استخدام السلاح ده. سنة 1933 أول سنة على حكم النازي لألمانيا أسس جوزيف جوبلز مؤسسة جديدة اسمها غرفة موسيقى الرايخ، واللي كانت تابعة لمكتب الدولة للثقافة. والغرفة دي كان عندها هدف واضح ومحدد، وهو تنظيم وإدارة الحياة الموسيقية في ألمانيا لخدمة الأيديولوجية النازية. وده بقى معناه إيه؟ إن الغرفة دي هي المسؤولة عن مراقبة الموسيقيين والملحنين ومراجعة أعمالهم ومراقبة كل الأنشطة الموسيقية في ألمانيا، وكمان منع الموسيقيين غير الآريين وبالتحديد اليهود من إنهم يشتغلوا أو يقدموا أعمالهم الفنية على الأراضي الألمانية. أما آخر حاجة بقى فهي دعم الموسيقى المتماشية مع الثقافة الألمانية النقية وحظر ومنع الموسيقى المنحطة. والمصطلحين دول هم اللي اعتمد عليهم النظام النازي في السيطرة على الفن والموسيقى في ألمانيا. مع تأسيس غرفة موسيقى الرايخ ظهر مصطلحين مهمين جدا. المصطلح الأولاني هو الفن النقي أو الفن الآري النقي، وده أي نوع فن كان بيخدم ويعزز فكرة الثقافة الألمانية النقية. وعشان العمل الفني يدخل تحت تصنيف الفن النقي لازم يكون بيعبر عن نقاء وتفوق وقوة العرق الألماني الآري، ولازم طبعا يكون بيخدم أهداف الرايخ الثالث بقيادة الحزب النازي. وده كان بيشمل أعمال ليها سمات محددة، زي إنها تكون ملحمية ووطنية وتكون بطولية أو بتحفز على البطولة وتكون بتمجد في الرايخ والتاريخ الألماني. أما المصطلح الثاني بقى فهو الفن المنحط، واللي اتفرع منه الموسيقى المنحطة، وده المصطلح أو المبدأ المرعب اللي حكم الموسيقى والفن الألماني. الفن المنحط في نظر الحزب النازي هو أي فن ما يكونش بيخدم الثقافة الألمانية النقية، وعشان كده كان بيستخدم المصطلح ده في وصف أي عمل فني مش بيخدم الأيديولوجية العنصرية والثقافية للحزب النازي. وطبعا ده كان بيشمل أي أعمال ما فيهاش طبيعة فنية ألمانية، زي الموسيقى اللي فيها حداثة شوية أو تكون ما بتعتمدش على إيقاعات ألمانية أوروبية كلاسيكية، ومنها طبعا الموسيقى اللي فيها إيقاعات أفريقية زي الجاز، وكمان الأعمال الموسيقية التجريبية. وطبعا أي عمل فني دخل فيه عنصر يهودي يعتبر فن منحط على طول. وده ما وقفش عند الموسيقى بس، ده كمان شمل الأدب والرسم والنحت والأفلام وطبعا الأوبرا. ودي كانت بداية المشروع النازي لخطف الأوبرا. وبقى الفن اللي بيحتفل بالإنسانية والتنوع بدأ يتحول لفن يحتفل بالكراهية والتفرقة. تخيل إنك بتدخل معرض فني لكن مش عشان تستمتع بالجمال، ده عشان تتفرج على أعمال فنية مهانة ومعروضة بطريقة بتدعو للسخرية والكراهية. ده بالظبط اللي كان بيحصل في معارض الفن المنحط اللي نظمها الحزب النازي في سنة 1937 وفي مدينة
ميونخ بالتحديد اتعمل أول وأضخم معرض للفن المنحط في ألمانيا. في المعرض ده اتعرض 650 عمل فني ما بين رسومات ومنحوتات ومطبوعات لأكتر من 100 فنان وصفتهم الدعاية النازية وقتها بالمنحطين. وكتير من الأعمال دي كان تم مصادرتها من المتاحف والمعارض الفنية الألمانية نفسها. وطبعا طريقة عرض الأعمال دي كان مقصود بيها الإهانة والسخرية، وكان مع كل عمل فني فيه توصيف بيتنوع ما بين إنه يهودي أو فيه بجاحة فنية أو إهانة للمرأة الألمانية أو تقليل من الجندية الألمانية وغيرها بقى من التوصيفات اللي بالشكل ده. والمعرض شمل أعمال مجموعة كبيرة من الفنانين التشكيليين الكبار زي بول كلي، بابلو بيكاسو، مارك شاغال وموندريان. والغريب إن المعرض ده زاره أكتر من 2 مليون زائر في 4 شهور بس، وده دليل كبير على قوة الدعاية النازية وقتها، خصوصاً إن المعرض اتعمل في مبنى جنب بيت الفن الألماني اللي كان بيعرض أعمال الفن النقي في نفس الوقت، عشان يوضح للمواطن الألماني الفرق ما بين الفن المتوافق عليه والفن المرفوض. وطبعاً نجاح المعرض ده خلاه يلف مدن كتير في ألمانيا زي برلين نفسها. وفي دوسلدورف سنة 1938 اتعمل معرض زيه بس كان خاص بالموسيقى، وكان اسمه معرض الموسيقى المنحطة. والمعرض كان بيعرض صور ووثائق وسجلات لأعمال ومقطوعات موسيقية مصنفة كمنحطة، وكانت برضو طريقة العرض مقصودة ومهينة زي المعرض التشكيلي. وبرضو في نفس الوقت كان في احتفالية تانية اسمها أيام موسيقى الرايخ، عشان برضو يبان الفرق ما بين الموسيقى المنحطة والموسيقى النقية. على مدار حكم النازي لألمانيا وبسبب مبدأ الموسيقى المنحطة اللي اتكلمنا عنه من شوية، كتير من الفنانين العظماء في ألمانيا تم منعهم واضطهادهم، ومنهم اللي هاجر ومنهم حتى اللي مات في معسكرات الاعتقال. ومن بينهم على سبيل المثال جوستاف مالر، ومن أشهر أعماله السيمفونية الخامسة، وآيريش وولفغانج كورنجولد صاحب الأوبرا الشهيرة المدينة الميتة، وكيرت فايل صاحب أوبرا نهوض وسقوط مدينة ماهوجاني، والملحن النمساوي الشهير ألكسندر فون زيملينسكي صاحب الأوبرا الشهيرة مأساة فلورنسية، وأرنولد شومبرغ اللي كان من أهم رواد الموسيقى الحديثة في القرن العشرين، وإيغور سترافينسكي ومن أعماله الشهيرة سيمفونية الترانيم المقدسة. ده غير فيكتور أولمان وإيروين شولهوف، والاثنين ماتوا في معسكرات الاعتقال النازية. وبمناسبة معسكرات الاعتقال ففي قصة مشهورة بتقول إنه تم تأسيس أوركسترا اسمه أوركسترا أوشفيتس، وده كان اسم أكبر معسكر اعتقال ألماني. والأوركسترا دي اتكونت بالإجبار من مجموعة من العازفين المعتقلين، وكانوا بيجبروا على عزف الموسيقى للضباط النازيين. الاضطهاد والمنع والاعتقال شملوا كمان كل العازفين والمغنيين اللي كانوا من أصول يهودية أو بيلعبوا موسيقى مصنفة بأنها موسيقى منحطة. بس طبعا ده ما كانش حال كل الموسيقيين والفنانين الكبار في فترة الحزب النازي، فزي ما كان في مضطهدين كان في مكرمين، وطبعا كان في متعاونين حتى لو كان غصب عنهم. فاكرين حلقة الموسيقي الألماني العبقري فاغنر اللي كان عنده أفكار مثيرة للجدل وخصوصاً آراءه المعادية للسامية؟ أهو فاغنر بقى وأعماله مصيرها كان مختلف تماماً في فترة الحكم النازي. هتلر كان من المعجبين جداً بريتشارد فاغنر لدرجة توصل لحد الهوس، وكان شايف فيه نموذج واضح على الروح الألمانية النقية. وكمان آراء فاغنر المعادية للسامية كان بتدعم أفكار وتوجهات هتلر والحزب النازي بصورة واضحة، وعشان كده تحولت أعمال فاغنر لجزء مهم جداً من آلة الدعاية النازية. فمثلاً سلسلة أوبرات حلقة نيبلونجن وغيرها كانت بتتعرض بشكل مستمر في كل المهرجانات النازية، وكتير من أعمال فاغنر كانت بتتعرض في معسكرات الجيش الألماني عشان تحمس الجنود. كمان مهرجان بايرويت اللي أسسه فاغنر واتكلمنا عنه بالتفصيل في الحلقة بتاعته اتحول لمزار نازي، وهتلر نفسه حضره أكتر من مرة ووصفه بأنه احتفالية بعبقرية العقلية الألمانية الآرية. والحقيقة إنه على الرغم من إن أعمال فاغنر ممكن فعلا تتفسر بالصورة دي، إلا إن ده ما كانش هدفها الفعلي، بس الآلة الدعائية للحزب النازي قدرت تركز فيها على الجوانب القومية والعسكرية اللي تخدم أهدافهم، واتجاهلت تماماً وساعات حرفت الجوانب الإنسانية والفلسفية العميقة في موسيقى فاغنر. ومش بس فاغنر اللي أعماله خدت مكانة مختلفة في فترة الحكم النازي وتم استغلالها لصالح الحزب، كمان كتير من الفنانين المعاصرين للفترة دي كانت أعمالهم بيتم استغلالها في الدعاية للأفكار النازية، وخصوصاً الفنانين اللي كانوا أعضاء في غرفة موسيقى الرايخ أو مقربين من النظام، ومنهم ريتشارد شتراوس أو الرئيس للغرفة، واللي رغم أنه ساهم في التأسيس لمبادئ الموسيقى النقية والموسيقى المنحطة، ورغم كمان أنه كان مقرب من الحزب النازي، إلا أنه استقال من رئاسة الغرفة سنة 1935 بعد خلاف كبير مع الحزب بسبب تعاونه مع الكاتب اليهودي ستيفان سفايك في عمل
من أعماله وإصراره على كتابة اسم الكاتب في الإعلانات. وكمان في مصادر بتقول إن أفكار شتراوس الشخصية ما كانتش متوافقة قوي مع أفكار الحزب. ومن الفنانين كمان اللي خدموا الأفكار دي بشكل واضح المؤلف الموسيقي هانز فيتسنر، واللي رغم إنه ما كانش عضو في الحزب إلا إنه كان من أنصار فكرة الفن النقي، وكان من المستفيدين جدا من تطبيق مبدأ الفن المنحط. وكمان كارل أورف مؤلف العمل الشهير جدا كارمينا بورانا اللي عملها سنة 1937 واحتفل بيها الحزب النازي بسبب الطابع القومي اللي كان واضح في الإيقاعات تحديدا. وعلى الرغم من إن أورف ما كانش نازي فعليا، بس استفاد من النظام والتعامل معاه وفضل في ألمانيا طول فترة الحرب. ومنهم كمان قائد الأوركسترا هربرت فون كارايان، واللي انضم للحزب النازي سنة 1933 واستفاد جدا من قربه من قيادات الحزب. في 8 مايو سنة 1945 بتعلن ألمانيا استسلامها رسمياً لقوات الحلفاء، وبيسقط حكم الحزب النازي للأبد. وفي الوقت اللي كانت بتحتفل فيه أوروبا بيوم النصر، كان كل عشاق الفن الحقيقي في كل مكان في العالم بيحتفلوا بتحريره من قبضة النازيين. بيسقط الحزب النازي وبترجع الموسيقى الحرة الحقيقية تدوي في المسارح، وبترجع تاني أسامي فنانين كبار وعظماء تاخد التكريم اللي تستحقه. وبعد سنين من خطف الفن وسجنه اتهدت الأسوار اللي حاولوا يعزلوا بيها الإبداع الحقيقي عن الناس. الفترة دي بكل ما فيها من تفاصيل بتعلمنا إن الفن الحقيقي ما يتحبسش وما يتباعش في مزاد الأيديولوجيا. فكل حاجة في الدنيا ممكن تتغير، لكن صوت المغني اللي بيحكي عن الحب، أو لحن المؤلف اللي بيعبر عن الحزن، أو مشهد البطل اللي بيقاوم الظلم على خشبة المسرح، كل ده بيعيش. لأن الحقيقة إن الفن الحر اللي طالع من القلب بجد هو اللي بيكمل، لأنه ببساطة ملك الناس وبس. حلقتنا النهاردة خلصت، بس لسه رحلتك مع أوبرا ريميكس فيها حلقات ومحطات جاية كتير. ولحد ما نوصل لمحطة جديدة في رحلتنا بفكرك ترجع تشوف الحلقات اللي فاتت وتشترك في القناة عشان تشوف الحلقات الجاية.